ازيكم يا حلوين؟ كل سنه وانتم طيبين. الفيديو ده يعني غصب واقتدار. صراحه ما كنتش ناويه ان انا انزله، كنت مكسله. وبما ان احنا زينا كلنا في الحظر ما زلناش ما اشتريناش حاجات جديده، فهيبقى الفيديو حسيت ان هو شبه السنين اللي فاتت. فقلت خلاص ايه، اكسل بقى. بس بنات كتير جدا بعتولي مسجات، فقلت خليني اعمل كده استفتاء على انستجرام اللي هتكون ظاهره صورته دلوقتي، ودبست نفسي لا يلا قومي صوريه زي ما بنعمل كل سنه. فان شاء الله الفيديو يعجبكم. اعملوا يلا لايك على السريع وخلينا نبتدي. هنبتدي بالجزء ده. بصوا انا عندي هنا الرخامه فضيتها من كل الحاجات اللي كانت عليها، والشباك انا بحب اعلق هنا حاجه بتديني يعني شكل الستاره، بس هي مش ستاره، هي قماشه خاميه عاديه جدا. وانا فرغتها كنت عامله لها فيديو، هتلاقوا الفيديو على القناه، وحطيت عليها الشراشيب بقى الصغننه دي. بعمل ايه، انا باجي فوق هنا كده على العمود ده وبحطها عليه، يعني من غير لزق ولا حاجه، انا بس ان انا بحط القماشه وخلاص هي بتبقى نازله. بضطر بس من الجناب لان هي مقطعه، عارفين بصوا الشكل ده هيبقى واقع كده مدلدل يعني، فبضطر ان انا احط عليه بس على الاطراف كده نقطه مسدس شمع، وبلزقه على الستاره العاديه بتاعتي اللي هي التل دي، ما بيحصلهاش اي حاجه. هطلع انا بقى احطها دلوقتي، طبعا مش عارفه اصور لكم يعني ما يصحش تشوفوني وانا متشعلقه كده. هحطها واوريكم شكلها. بصوا شكلها جميله جميله، بحبها جدا، بحسسني ان رمضان جه. واكيد انتوا معايا عشان بتتابعوني كل سنه في رمضان بنفس الستاره، بتحسوا كده ان رمضان جه. ده الكرسي اللي انا كنت واقفه عليه، كرسي السفره، كنت انا بقى متشعلقه هنا. دلوقتي عايزه اعمل ايه، عايزه اشيل الكب كيكايه دي اهي، السيليكون دي. هي مش ملزوقه ولا حاجه، هي بتلزق لوحدها، اوريها لكم دلوقتي. وعايزه احط، استنوا انا هكلمكم الحاجات دي بس لما نرجع الرخامه. عايزه احط دي، عارفين دول انا بلزقهم يا بنات بمسدس الشمع. مسدس الشمع بيخليها تثبت جدا وبتتشال بكل سهوله. وهعلق فيها الفانوس ده، فانوس البينك. انا مش عارفه يعني احط البينك او الابيض، هختار، بس غالبا يعني هحط هناك البينك واخلي الابيض مع الحاجات دي. تعالوا اول حاجه نحط ده، بعدين نيجي نشوف الحاجات اللي على الرخامه. استنوا قلتلكوا هوريكوا ده الاول. بصوا اهو، ده يا بنات كنت جايباه من كراجة، المحل التركي الموجود في ظهران مول. بصوا عايزه تتغسل بقى. المهم المحل ده كنت صورته لكم لما رحت الظهران قبل كده، عنده حاجات تركي حلوه قوي وموجوده في مصر. شفت كمان بنات بيبيعوها في جروبات يعني في مصر. هي بتتلزق على اي حاجه حلوه قوي، تتلزق مثلا على التلاجة. انا بلزقها على السيراميك كده، عامله لي شكل. بصوا اهو شكلها من ورا، بصوا سيليكون بتلمع. ببلها شويه ميه وبحطها بتلزق على طول. احط عليها مسدس الشمع. بصوا مبدئيا كده حطيت الفانوس. طيب هنا بقى دي حاجاتي اللي انا بحب استخدمها كل سنه، الحاجات او الصواني الخشب دي. بصوا شكلها بحبه قوي، انا كنت عامله عليها الحاجات دي من السنه اللي فاتت، بس دول اتشالوا الكفوف دي، فهلزقها. بصوا مكانها موجود، نقطه هنا نقطه هنا نقطه هنا، هرجع الزقهم. كنت بحط جواهم دول. بصوا دي مش نضيفه خالص، فطلعت واحده تانية. فين اهو حبل الخيش ده هلفه حواليها، بحس انه بيديها شكل يعني، بتبقى لايقه كده مع شكل الخشب بتاع الصينيه يعني. بس الزيت اصلا بهدلها. بحط فيهم 3، كنت حاطه في واحده زيت زيتون وزيت عادي وخل. بس بعد كده بقيت اغير، ساعات بحط في النص مثلا فانوس واحط الزيت على اليمين وعلى الشمال. او بصراحه بصوا هقول لكم بقى، بحط زيت وخل، لانه زيت الزيتون ما ينفعش يا بنات ان احنا نحطه كده يبقى معرض للشمس. هو شكلها احلى بكتير لما بحط فيها زيت زيتون، بس عشان صحيا يعني بقول لكم معرض للشمس، ما ينفعش يبقى معرض للاضاءه. عشان كده حتى بنشتريه في ازايز غامقه، فانا دايما ببقى شايلاه جوه الدره في المطبخ، ما بحطوش بره كده. انا كنت عايزه اوريكم شكلهم، انا مطلعه واحده فاضيه. بصوا دي جديده. دول يا بنات كانت الواحده بريال، تخيلوا من ريال البركه. هتلاقوني كنت مكلماكم عنها قبل كده لما اشتريتها. شكلها بيبقى حلو قوي. بصوا دي هنا وهي من غير الغطا بتاعها، ممكن تبقى حتى كانها فازه تحط فيها ورده، شكلها كيوت قوي، بريال بقى تحفه. فانا كنت مستخدماهم الاستخدام ده وهحطهم، لانه مش عارفه حاسه انه تقليد رمضاني. انتوا عارفين عندي رف كده كنت بعمله زي كوفي كورنر، فغالبا هنقل الحاجات دي الناحيه التانية. وهنا بس هحط ايه الصواني. بصوا كده قربتهم، دول بستخدمهم كل رمضان، بخليهم واحده للشاي وواحده للقهوه وواحده للسكر. فانا حاملاهم دلوقتي واحطهم صينيتهم، الكف بتاعها لسه ملزوق. طلعت كام فانوس، هنشوف بقى اطوارهم ازاي. حبيت بقى السنه دي ان انا ادخل الحاجات اللي عملتها، اللي هو دي شكل الجامع ده. حبيت ان انا احطهم لان الوانهم لايقه، وبره صراحه خايفه بنتي هتكسرها، فدخلتهم المطبخ.
طيب بصوا انا كده خلصت ولزقت دول اهم بمسدس الشمع. عايزه بس اكلمكم على دول، دي بتتباع كده لوحدها، اظن كنت كلمتكم عليها فيديوهات قبل كده. دي كانت من ايكيا، مش عارفه سعرها مكتوب، لا للاسف سعرها مش مكتوب، بس مش غاليه خالص. في منهم الوان، في على ذهبي، يعني في اشكال وانواع كتير. فممكن تجيبوا زي دي كده، الزرعه دي محطوطه في، دي كانت من ايكيا برضو، بس طبعا دول موجودين في اي مكان. محطوطه في قصريه سودا عاديه خالص خالص، يعني مفيهاش اي افتكاسه. ممكن بقى لما نيجي نغير هنخلي الزرعه زي ما هي عندنا، مش هنروح نشتري حاجه جديده ونقعد ان احنا نغير في الحاجات دي. القصريات دي في الشكل ده، بصوا في دي اهي، دي برضو شفتها الناحيه التانية، دي بتاعت ايكيا برضو. تقعدوا كده تغيروا في الحاجات دي. المهم نحطها بقى كده. هبتدي بقى دلوقتي انا ارص الرخامه واوريكم الشكل هيبقى عامل ازاي. دلوقتي في الجزء اللي فوق ده بقى، مش عارفه هل هعلق دي. انا لما كنت بحط دي كده كان بيبقى شكلها حلو في التصوير بصراحه، او حابه ان انا استخدم دول، شكلهم برضو هيبقى كيوت قوي. احطهم كده، مش عارفه بقى اعلقهم وراها. طبعا دول بيشتغلوا بالبطاريه. دول جات عليهم اسئله كتير قوي، فمحضره لكم حاجه، استنوا. بصوا دول بيجوا في اشكال زي كده، سعرها 10 ريال. في عندي الشكل ده، في عندي الشكل ده، ده نفسه. في عندي الشكل ده. انا حابه ان انا استخدم الابيض والبينك مع بعض، مش عارفه هيبقى ايه رايكم بقى. هل مثلا نحط الابيض والبينك مع بعض، ولا نحط دي؟ اكتبولي كده شايفين ايه. انا مش عارفه هعمل ايه بصراحه، بس يعني يا دي يا دي. دول بقى بيجوا عاملين ازاي؟ جواهم في اضاءات، اللي هي الاضاءات دي. بس انا عملت ايه، هي بصي مخرمه، يعني بصي هي عامله ازاي. الاضاءه دي بتتشال وبتتركب، فانا كنت كل دول مفضيه منهم الاضاءات اهي. دي بتاعتها انا كنت مفضياها برضه، بشتغل بالبطاريه وعاملاهم. بس عايزه اقول لكم بقى ان انا لما طلعت كميه الاضاءات اللي عندي، انا عندي كميه مهوله، لقيت ان كل الاضاءات اللي عندي دي باظت. بيبوظوا بصعوبه، بيبوظوا بسهوله جدا. فكل دي حاجات بايظه هرميها للاسف. دي بقت كور بس، ممكن بقى يا اما اشتري لها اضاءات جديده، يا اما بستخدمها كديكور. لو عندكم باول ازاز تحطوها جواها. بس عايزه اقول لكم خلوا بالكم جدا من اضاءاتكم زي دي، وما تسيبوش جواها بطاريات، لان انا بوظتها كنت سايبه جواها بطاريه. في البطاريه عارفين بيسموها بتملح، فبوظوا يعني، فهرميهم. وانتوا بتشتروا خلوا بالكم جدا، ويا ريت تجربوها وانتوا في المحل. يعني انا اشتريت النوع ده كان من امازون، ده كان ب5 ريال، على اساس ان هو اضاءه صفرا. طب بس البطاريه بسرعه. بصوا بعد ما اشتريته لقيته يعني ديسكو ديسكو. مش عاجبني. هو حلو قوي لما تحطوه جوه فانوس، بينور بقى، عارفه بيخلي الفوانيس حلو قوي. بس طبعا انا ما بحبش احط خالص الالوان دي عندي، يعني بحب الاضاءه الصفراء، فكنت شاريه 2 للاسف. بصوا هو كان فيهم الاشكال دي، يعني كل جزء كده لمبه من دول بيركب فيه الهلال. بس للاسف بقى زي ما شفتوا الاضاءه بتاعته صعبه قوي بصراحه، مش عاجباني. فانا شلت الهلالات دي، بعمل بيها حاجات تانية هبقى افرجكم بقى في الفيديوهات، ليها افكار تانية كتير. ودول اللي هو النور ده بحطه جوه الفانوس. هلم بقى دول. انا هستنى دلوقتي رايكم، لان انا عايزه اخلص بس الحاجات البيسك الاساسيه في المطبخ، والديكورات بقى والاضاءات دي بقولوا رايكم في الاخر. بصوا انا كده بشكل مبدئي حطيت الاضاءه دي، استنى انورها اهي. مبدئيا لحد بقى ما تقولولي مثلا شكل الجامع ده احط جواه اضاءه تانية هفرجكم عليها برضو، ولا خليه كده نحط فيها ميش وبسكوت كده. مش عارفه حلوه ولا ايه. خلينا كده بشكل مبدئي، ممكن نبقى نغير. هظبط هنا بقى يبقى زي كافي كورنر. هعلق هنا المجات اللي عامله عليها نقشه رمضان، والفوانيس، والشمعة برضو اللي طبع عليها نقشة رمضان. فكرت ان انا احطها على ده. ده المفروض كاندي جار كده، يعني بيتحط وليه غطا، بس انا احطه بالعكس، احطه كده يبقى كأنه شمعدان. عارفة الفانوس الصغير ده احطه ولا اشيله؟ فكرت احط ده برضو.
بس حاسه كده زحمه قوي، صح؟ شيلهم احسن كده، احلى. وبس زي ما شفتوا يعني حاجات بسيطة. يا رب الفيديو يكون عجبكم، متنسوش تعملوا لايك واعملوا له شير. تابعوني يا بنات على انستجرام نهاليستا اي جي اللي هيكون ظاهر دلوقتي على الشاشة. اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي على خير. باي باي.